صباح الفل. امبارح كهرور اتكلم عن تصريحات شيكابالا فيما يخص امام عاشور، بس قبل ما اتكلم عن رد كهربا المبرح والموجع والمؤلم حابب اقول استعرض تصريحات شيكابالا اللي اتكلم فيها مع ابراهيم فايق. اما الحوار اللي اتكلم فيه على امام عاشور، اتكلم فيه على النادي الاهلي، اتكلم فيه على القضيه الفلسطينيه، اتكلم فيه عن المظلوميه، اتكلم فيه عن حاجات كتير هستعرضها كده بشكل سريع. مبدئيا حته القضيه الفلسطينيه دي خليها على جنب، يعني انا بعيدا عن المزايدات وكده، فالراجل اتكلم بشكل ايجابي عن اخواتنا واهلنا في غزه، ربنا يا رب يرحمهم ويقف معاهم. فالموضوع ده نبعده عن اي مزايدات وعن اي فرعيات، كوره مش كوره، نبعد الموضوع ده يا جماعه، كل واحد ونيته وضميره، سواء الراجل بياخد لقطه ما بياخدش لقطه، كلام ايجابي ويحترم وكل اللي في ايدينا ان انا ندعي لهم وبس. يعني خلي الموضوع ده على جنب كده، نخش بقى في الكلام اللي اتكلم فيه شيكابالا. مبدئيا شيكابالا كان جاي الحلقه دي واضح جدا منذ اللحظه الاولى هو جاي يتكلم على ابراهيم سعيد، جاي يوجه رساله لابراهيم سعيد. راجل مش عارف ناس بتصرف عليه، مراته بتصرف عليه، لا ملوش في الاعلام، لا جاي ماسك بيقلل من مش عارف من الزمالك، ما ينفعش يبقى اعلامي، الكلام ده كله. فدي حته هات على جنب كده. ابراهيم فايق سابه خده على الهادي، وابراهيم فايق في رايي هو نجم اللقاء، بدون افوره، هو نجم اللقاء. ليه؟ راجل خد شيكابالا على الهادي، قدر يحتويه ويوجهه للاجابات والاسئله اللي هو عايز يوجهه ليها، وهقول لك من خلال واحد واثنين وثلاثه دلوقتي. مبدئيا شيكابالا اتكلم عن النادي الاهلي، فقال لك المظلوميه ومش المظلوميه، وان التعامل مع النادي الاهلي، الكلام القديم كله اللي بيتكلم فيه شيكابالا. فانا مش شايف اي اختلاف، انت راجل لو مختلف، هو بس الحته الجزئيه اللي ما اتكلمش فيها حته التحكيم، فدي حاجه ايجابيه. ان انت يعني اصل انت هتتكلم في تحكيم ما الزمالك، يعني احنا شايفين اخر فتره الدنيا ماشيه اوفر قوي، باينه قوي يعني، فما فيش فيها كلام. فحته التحكيم دي شويه ما اتكلمش فيها، وده حاجه ايجابيه. انما اللي مش ايجابي او الطبيعي او العادي بتاع شيكابالا المظلوميه والتعامل وتعامل الاعلام مع الزمالك غير التعامل مع مش عارف ايه، والعقوبات. يعني مش عارف عقوبات ايه العقوبات يا شيكابالا، انت نفسك ليك كميه حاجات عملتها ما تعاقبتش، ما تحسبتش عليها. يعني انت بتتكلم اصل انا قلت للراجل رئيس المنظومه في مصر كلمه فتعاقبت 8 شهور، اما في حاجات كتير جدا ليك انت تحديدا ما تعاقبتش عليها. الحته الثانيه حته انضمامه للنادي الاهلي، وقال لك بس انا زملكاوي، قلت لهم ان انا زملكاوي ورحت اتمرنت بتيشيرت الابيض ومش عارف ايه وبتاع. شيكابالا انت رجعت من بوك على النادي الاهلي، طبيعي جدا ان انت تبقى عايز ترجع لناديك الزمالك، وكون ان هم مش عايزينك. المهم واللي يخصني في الموضوع ان انت جيت النادي الاهلي ومضيت واقررت، يعني مضيت كتابيا ان انت جيت النادي الاهلي. فلما ابراهيم فايق يقول لك انت يعني حاجه تتحسب لمين، الطبيعي انك ترجع الحق لاصحابه. النادي الاهلي ما لا عاجبك ولا اشتكاك ولا عمل فيك اي حاجه، قال لك يا باشا مش عايزنا، خلاص صباح الفل، خد ورقك واتكل على الله، روح ناديك، ما فيش اي مشكله. فانت وجهت الشكر للممدوح عباس، حقك. بس النادي الاهلي المفروض يشكر ويحترم على حاجه زي كده. يعني النادي الاهلي لا اذاك ولا كلمك، وكان حقه، انت راجل ماضي كتابيا، ومع ذلك انت نسبت الفضل كله ليك ولزملكاويتك، وان انا زملكاوي، والممدوح عباس اللي هو اصلا رضاك بفلوس بالمناسبه يعني. فبرضه خلي الحته دي يعني ايه على جنب ومردود عليها، ويعني ما تزودش فيها كتير لانها واضحه للشمس، يعني واضحه زي الشمس. فخلي الحته دي على جنب. حته ان نتكلم شويه على ايجابيا على لعيبه النادي الاهلي والشناوي ومصطفى شوبير وبتاع، ده حاجه مش جديده. يعني هو شيكابالا معروف ان هو ولاعيبه الاهلي اصحاب، والدنيا بينهم تمام في عز المشاكل، في عز الازمات، في عز الكلام ده كله، هم الناس اصحاب مع بعض. فانا مش شايف في ده اي مشكله بصراحه يعني، او مش شايف في ده اي جديد. هو في الطبيعي كان بيطلع يتكلم على تحكيم وعلى جمهور الاهلي وبتاع، وفي وسط الماتشات دي او في وسط الاحداث دي كانت لعيبه الاهلي بتروح تسلم عليه. يمكن حاجه دي حاجه حتى كانت بدايه او بدايه جمهور الاهلي. فيعني حاجه زي كده يعني مش شايفها جديده بصراحه، هي ايجابيه بس عاديه طبيعيه، يعني مش شايف اي تغيير. وده بالمناسبه يعني من ضمن الحاجات اللي مخلياني مش شايف اي تغيير في الحوار او في شخصيه شيكابالا زي ما بيتقال او كده. وزي ما قلت هو ابراهيم فايق اللي اظهر الحوار بالشكل ده، كان ذكي ذكاء كفايه يخليه نجم اللقاء. ناس كتير بقى شايفه ايجابيه شيكابالا انه بيتكلم عن موضوع حسين الشحات وانه عايز يحل المشكله والموضوع. بس لو جينا نستعرض تسلسل الكلام بتاع شيكابالا هنلاقي شيكابالا بيدين نفسه اكتر من مره. المره الاولانيه لما قال لك انا جيت بعد الماتش على طول قمت باعت للشيبي وقلت له ان مصر والمغرب ايد واحده، ومصر والمغرب والمصريين بيحبوا المغاربه وما تزعلش، وانا بعتذر لك بالنيابه عن المصريين وبتاع. في حين ان حسين الشحات اصلا بعد الماتش على طول، يعني بعد ما خدوا دش كده في اوضه اللبس، محمد اخوه جابه وعملوا فيديو ان هو بيصالح الشيبي، والراجل تقبل الاسف والاعتذار والكلام ده كله، فالموضوع انتهى. فانت طالع بعد الماتش بتبعت له رساله، فانت زي اللي بتكب زيت على النار. فيعني ده انا شايف ان ده حاجه تدينك اصلا. زائد انه لما اتكلم عن موضوع الشيبي والشحات فهو اتكلم من خلال حته المظلوميه، يعني هو شايف ان الشحات ما خدش عقوبه كافيه، في حين ان هو خد 8 شهور وقف لمجرد ان هو كلم رئيس الاتحاد كلمه عاديه، يعني ما فيش فيها شتيمه.
في حين ان انت شيكابالا ليك كميه مواقف ما تعاقبتش وما اتحاسبتش عليها. يعني دونجا لحد النهارده لسه ما تعاقبش على المؤاخذه الحركه اللي عملها مع زيزو، فانت بتتكلم في ايه؟ يعني مظلوميه ايه وبتاع ايه؟ حتى ابراهيم فايق قال له كده، قال له ما هو زي ما في اعلاميين بيتكلموا على الاهلي، ما في اعلاميين متارجتين الاهلي بس، جمهور الاهلي بس يعني. فقال له لا ما شفتش، قال له لا في وممكن المهم قطم وغيروا الحوار، وابراهيم فايق زي ما قلنا بذكائه خده في سكه تانية، خده على الهادي كده. طب انت طيب، انت جدع، انت كويس، انت مش عارف ايه. طب لو انت في موضوع الشحات ده تعمل؟ قال له يا عم بص حاجه بتلقائيه بقى. قال له ايه؟ قال له يا عم اقول لك على حاجه، ده انا مستعد ابوس راس الشيبه واعتذر له. برغم ان انت مالكش علاقه، بس تمام حاجه يا عم. يعني ابراهيم فايق حاجه تحسب لابراهيم فايق ان هو ايه، راجل سايسك وخدك على الهادي، وانت برضه ايه اندمجت في الحوار بتلقائيه. طيب فقلنا ايه، فده حاجه تتحسب لك، حاجه ايجابيه مفيش مشكله. الحته الثانيه بقى وده المهم، لما اتسال عن امام عاشور، لما اتسال عن امام عاشور ادى ايحاء ان امام عاشور اتكلم معاه وقال له كلام لا انا ما ينفعش اقول. يعني ايه ما ينفعش اقول؟ يعني انت خايف على امام عاشور مثلا في كلام ان هو قاله فانت مش عايز تقوله عشان ما تكرهش جمهور الاهلي فيه؟ طب هيكون ايه اكتر من ان انت قلت ان امام عاشور كان معاك وزملكاوي ومجنون وزملكاوي جدا؟ بالرغم ان انت يعني العلاقات بين اللعيبه المفروض انها تبقى صحوبيه واخويه اكتر من جو الجماهير وجو الكوره، فانتوا بتخافوا على بعض يعني وبتحبوا بعض اكتر من كده. فانا شايف ان ده حاجه يعني، حتى لو هو قال لك سر، لو قال لك حاجه، لو انت شفته حتى زملكاوي جدا، لان المفروض انت بتتمنى له التوفيق مع فرقته، انتوا في الاخر لعيبه واخوات واصحابه الكلام ده كله. فباين حته النفسيه شويه، او حته ان انت مش سوي من ناحيه امام عاشور، يعني بره بعيد عن الكوره، فلا انا هكسب بنط عليك وانا زملكاوي قوي، برغم ان انت رحت الاهلي. قال لك لا انا رحت الاهلي مش عايز، مش عايزين نفتح السكه بتاعت الاهلي دي تاني، ولكن انت اديت لنفسك مبرر ان انت تمضي للاهلي، وما اديتش لامام عاشور مبرر. مش جايز مش جايز يا عم الراجل حب يرجع الزمالك وما عرفش، ما حدش كلمه، مش جايز حصل مع نفس اللي حصل معاك؟ هو انت تعرف الملابسات؟ جايز يا عم النادي الاهلي ضغط عليه وخده ومش عارف، الراجل جايز عنده مبررات، يعني الراجل زملكاوي جدا. فانت اديت لنفسك مبررات انت ما اديتهاش لامام عاشور. بالرغم ان لعيبه الاهلي لما تيجي تسال لحد النهارده، يمكن دي حاجه بتستفزنا، ما رمضان يرجع ولا لا، يقول لك انا اتمنى رجوعه. فنيا يقول لك لا هو الموضوع يخص الاداره، بس فنيا لو بتسالنا عن رايي، امام يرجع، عبد الله يرجع، رمضان يرجع، لكن حاجه ترجع للاداره. فانا مش عارف انت لما تسال سؤال زي كده، انا مش عارف انت بتشتغل ايه في الاداره عشان تقول امام يرجع ولا ما يرجعش. ومش عارف برضه انت تقول ناصر ماهر اتعرض لما اتسالت فيه فقلت يرجع واصريت، انت بتشتغل ايه يعني؟ مش فاهم. ولكن دي حاجه تخصكم ما تفرقش معانا احنا. بس حته ايحاء ان هو يقول لك امام معرف، مش عايز اقول هو قال لي ايه، بس اخر الكلام هو قال انا عايز التيشيرت بتاعك. طيب انت كده بقى يعني انت كده اضطريت الناس انها تتكلم وترد عليك، ما ده انت كده بتضربه نفسيا. انت الراجل انضم للاهلي وفي فرقه وجمهور وفي احتقان بين جمهورين، والكلام اللي انت بتقول ان انا جاي عشان الغيه واشيله، فانت كده ما هو الراجل نفسيا لازم يرد عليك برضه. فعشان يطلع كهربا امبارح اللي هو اقل حاجه اتقال عليها صاحب صاحبه، سواء بيعرف يعبر بالكلام ما بيعرفش، ولكن الراجل طلع قال لك ما حصلش، انت كذاب. فرق السن وحته تلقيح كده، ده ما حصلش، ده انت اللي قاعد تقول له طول الماتش ارجع للزمالك، انت ترجع الزمالك اخر السنه ومش اخر السنه. هو قال لك لا انا في حته تانية ومش في حته تانية. فيعني عيب اصلا انت تدخل نفسك في حته زي كده، عيب ان انت تخلي حد يرد عليك. المفروض، ودي مش تقليلا، بس حته السن اللي انت فيها المفروض ان انت تكون واعي اكبر من كده. المفروض انت راجل اتغيرت زي ما الناس شايفه والناس بتقول، يعني تبقى ساوي من ناحيه الناس. يعني واحد تعرض لنفس موقف انت تعرضت له قبل كده، فانت خليك ساوي سلس وساوي مع نفسك. يعني عادي يا عم تمنى له الخير مع فرقته، وانتوا في الاول وفي الاخر انت نفسك بتتكلم عن مؤمن زكريا. مؤمن زكريا ساب الزمالك وراح الاهلي يعني، ونفس موقف كهربا تقريبا، لان مؤمن كان برضه من ناشئين الاهلي. فانت مع ذلك الاخويه والنفسيه بتبقى سواء بين اللعيبه ومن بعضها، بعيد عن الكوره والانتماءات والكلام ده كله. فانت ما يعني بصراحه ما كانتش حلوه منك. بس كده ده كان رايي في اللي حصل اليومين اللي فاتوا، وشكرا.